عارفة يا أمي، أنا من يوم ما وعيت على الدنيا وأنا مش حاسة بإن أنا شايفة. وأما كبرت شوية شوية عرفت أنا ليه مرعوبة وخايفة، علشان عشت لوحدي بدونك من وأنا لسه يدوب في اللفة. أنا دلوقتي وبس عرفت إن الدنيا بحالها في كوم وإنتي لوحدك بس في كفة. أنا ملهوفة لحضنك لهفة لدرجة إني مش عارفة ليه بتمنى الموت دلوقتي ونفسي أنوله. سامحني يا رب على اللي بقوله، غصب عني بجد أنا أسفة. نفسي من يوم ما وعيت على الدنيا في حضن يسعني، حضن يدفي، حضن أما أحكيله هيسمعني. ردي يا أمي، ليه وإزاي وإشمعنى أنا؟ يعني أنا محتاجة لشيء يقنعني. ليه مش لاقية في حد قريبي نفس الشيء اللي يطمني؟ ليه سبتيني في دنيا وحيدة، دنيا يا أمي بقت تجبرني على إحساس أكبر من سني؟ عارفة يا أمي، محدش شافنا إلا لما يقولي إن أنا بشبهلك بالملي. نفس الطبع نفس الطيبة بيخلوني أشتاقلك أكتر وأقعد أفكر، وأنا مش حاسة بإن الوقت بيجري بسرعة رهيبة. عارفة يا أمي، من كتر ما أنا مشتاقلك حاسة إن محدش حس بنفس الحزن ده قدي. عارفة يا أمي، أنا من غيرك شايفة الدنيا فاضية ما فيهاش روح. أنا دلوقتي وبس عرفت ليه من بعد الأم لا يمكن في الدنيا دي نلاقي حبيبة. عارفة يا أمي، أنا من كتر الحزن عليكي حاسة بإن محدش حس بنفس الحزن ده قدي. أنا عايشة لكن مش عايشة، أنا عايشة وبموت في اليوم 100 مرة. عارفة يا أمي، أنا من غيرك عيني بتشوف الدنيا مفيهاش ناس، وإن البيت من بعدك فاضي ولا فيه روح ولا فيه إحساس، ولا فيه روح ولا فيه إحساس. وبرغم ده كله أنا عايشة، لكن بموت في اليوم 100 مرة. حتى ملامح روحي يا أمي بقت من جوه بتشبه بره. حاسة إن عايشة في دنيا فاضية ما فيهاش نور. استنيني يا أم أنا جاية بعد ما يجي عليا الدور. استنيني يا أم أنا جاية بعد ما يجي عليا الدور.